انا مش عارف اجيبها لكم ازاي، بس هقول بقى واللي يحصل يحصل. الكلمه اللي فوق دي ما اسمهاش ماسنجر، الكلمه اللي فوق دي مش ماسنجر، والكلمه اللي تحتها دي مش باسنجر، والكلمه دي مش بامبز. اول كلمه اسمها ماسنجر، ماسنجر. الكلمة التانية اسمها passenger، passenger. الكلمة التالتة بقى مش bumpers، pampers، pampers. يا عم لو مش عايز تقولها pampers قولها bumpers، بس بلاش bumpers. وعلى فكرة pampers ده الماركة بتاع الموضوع عموما، اما الحفاضة نفسها اسمها diaper، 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 مش bumpers.